الأرض المسطحة وسامسونج وجهاز أعلنوه قبل المؤتمر، وأيضا مؤتمر ثاني أعلنوه غير مؤتمر سامسونجات. وال5G جاية من أبل زي حركات زمان، ولا جاي ال5G بشيء رايق ممتاز؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم، وابدأها على طول مع الآيفون القادم، آيفون 12 وال5G. سبق وذكرت أنه الآيفون 12 حيجي مع خدمة ال5G، ونعم هذا الأمر إلى الحين متوقع، ولكن في قرارات لسه أبل قاعدة تأخذها بمقدار الاستثمار اللي حيحطوه في تبني ال5G على أجهزتهم القادمة. المودم الداخلي اللي موجود حيكون من كوالكوم، وبالتالي قدرة ال5G موجودة، ولكن MM-Wave ولا Sub-6 أو الاثنين مع بعض، كل الاثنين زي التقنيات والترددات التابعة لل5G، فأيهم أبل بتتبنى إمكانية تخلي الآيفونات عالميا متاحة أكثر مع مشغلين أكثر، ولا حنرجع لزمن الآيفون 4 والآيفون 5 والجهاز يجي لمنطقة محددة، وبالتالي هنرجع لنفس دائرة الجوال ذا بيشتغل عندنا ولا الجوال ذا ما حيشتغل عندنا، وهالأمور هذه كلها. طبعا من مصلحة أبل إنه ال5G لما يبدأ تبنيه يكون عالمي الترددات وشامل كل التقنيات حقات ال5G، وبالتالي يتاح لفئة أكبر من الناس، والمبيعات بين الدول تكون برضو أكثر، لأنه هذه أحد سبل الربح أيضا، رغم أنها ماركت رمادي أو جري ماركت كما يسمى. سامسونج كثير أخبار عندهم، وأكيد أول خبر زي الصدمة، ما توقعنا أنهم بيعلنوا عن الزي فليب قبل المؤتمر. توقعنا أن الزي فليب 5G هو أحد الهايلايتات، أحد الأشياء الأساسية اللي جاية في المؤتمر، ولكن لا، سامسونج أعلنت عن النسخة الجديدة بالماجستيك جراي والماجستيك برونز، وب $1499، يعني حوالي $1500، غير الضرائب وغير أيضا أنه السعر ما يفرق إلا حوالي $80 عن النسخة اللي قبل اللي ما فيها 5G، فيمكن التبني حيكون محصور وجدا نوعي. فكرة أنه ال5G يجي على هذا الجوال شيء حسن، ولكن أيضا المعالج اللي بيجي بنفس الزي فليب بيكون الكوالكوم سناب دراجون 865 بلس، مع إضافة أداء شوي. لحظة، أكيد أكثركم قاعد يطالع وش السالفة اللي هنا موجودة. أوكي، فيتبت وابل واتش، والاثنين في جهاز واحد، بعدين بجيكم في الفيديو اقول لكم وش السالفه. عوده لسامسونج، اعلنوا عن الزي فليب، الظاهر على اساس يقللوا الاضواء عن اجهزه اخرى غير سلسله النوت، اللي المفروض انه مع المؤتمر يكون هي الاساس في كل حاجه في هالمؤتمر، وان شاء الله يا رب. النوت القادم وسلسلته تسريبات جدا كثيره. اول حاجه النسخه الاصغر والاخ الاصغر من النوت يمكن ما يحصل على اقوى الخصائص، فتكون شاشته 60 هرتز، الشاشه 6.1 انش، وكثير من التفاصيل، ولكن الالترا والتسريبات اللي قاعدة تيجي عليه قاعدة تبين لنا أشياء مرة مختلفة وما توقعناها، زي أول تعاون ما بين مايكروسوفت وبين أحد صناع الأجهزة لوضع تقنية الإكس كلاود وخدمة الإكس كلاود على جوالهم، وهذا الأمر اللي بيجي مع الجالكسي نوت 20 ألترا. فتخيلوا الجوال بيدعم خدمات مايكروسوفت الإكس كلاود اللي هو اللعب السحابي، وهذا المفروض مشروع ضخم جدا من مايكروسوفت، فكويس انهم اختاروا سامسونج، وحنرجع نشوف تعاونات قوية ما بين الاثنين. عودة للتسريبات، السلسلة بتجيب تطور بحساسية القلم حق نفس النوت، وأيضا إمكانيات إضافية من ناحية المعالج المتطور والكاميرا والأشياء الكثيرة هذه اللي خلاص ما بقي شيء لين المؤتمر ولين ما نشوفها، فإن شاء الله حتكون شيء جدا جميل مع الإطلاق. سلسلة النوت من أهم السلسلات لشركة سامسونج، ومع إصدارها حيكون في تحديات، تحدي السعر وتحدي التقنيات الإضافية. يعني وجود الإكس كلاود شيء مميز، بس يمكن مو الكثير بيستفيد منه، ولكن محبين النوت بيستفيدوا من ديكس وايرلس، خدمة ديكس نفسها اللي من خلال سلك تخلي لك الجهاز كأنه شبيه الكمبيوتر على شاشة. هذا الأمر يمكن يجي لاسلكيا، فهنا كمان إضافة جيدة من ناحية النوت، وتوجهوا لرجال الأعمال ونفس رواد الأعمال اللي يبغوا جهازهم الذكي يتمم لهم كل حاجة تخطر في بالهم من مهام وأعمال، فشيء جدا كويس ومترقبين له. المؤتمر بيكون بتاريخ 5 أغسطس بإذن واحد أحد، بيكون له تغطية، وما ننسى أنه نفس المؤتمر يتوافق نوعا ما مع أيام العيد، فبالتالي حتلاقوا مننا التغطية والمحتوى أول بأول بإذن واحد أحد. وقولوا لي من البداية مع مين ودكم أقارن نفس النوت 20 ألترا والنوت 20 بلس، واكيد اشياء اخرى متوقعينها من نفس سامسونج في هذا المؤتمر، واشياء اخرى متوقعينها من ابل نهايه السنه هذه لما نتكلم على
ماك بوك يمكن يكون جديد، وايضا لوحي يكون جديد من نفس فئة الايباد اير. فالايباد اير قادم نهاية السنة بنسخة متطورة. النسخة هذه يمكن تكون انحف من النسخ الماضية وارخص، وبالتالي ابل نفسهم بيعيدوا ترتيب اسعارهم للايبادات، فامكانية شراء الايباد بسعر ارخص من الفئات الجديدة حتتاح مع هذا الاعلان اللي متوقع حيكون في سبتمبر. ومؤتمر ثاني في سبتمبر حيكون لسامسونج، نعم عودة لسامسونج ومؤتمر لهم، مؤتمر لللايف اللي في العادة يكون مؤتمر في برلين وجزء من برلين. ايفا عرفنا انه سامسونج ما اعتذروا اصلا، نص العالم حيروحوا المؤتمر والتجمع حق برلين شبه اتلغى. الفكرة انه سامسونج بيسوي مؤتمر في 2 سبتمبر، واعلنوا هذا المؤتمر حيصير، ومن خلاله حيعلنوا عن اكيد اكسسواراتهم واشيائهم الملبوسة، بالاضافة الى بعض التطورات في منظومة سامسونج الذكية. حسب احد المسربين الموثوقين، الجيل الثاني من سماعات الايربودز برو متوقع تكون السنة الجاية عام 21، مما يعني انه النسخة العادية يمكن تحصل على ترقية وجيل جديد هذه السنة، يمكن مع مؤتمر ابل. مؤتمر ابل حيكون في سبتمبر، ومع هذا المؤتمر نشوف الايفونات وبعض الاكسسوارات الجديدة من شركة ابل. ايضا ابل عندهم طموح اكبر من اطلاق الاجهزة، بحيث انه بعام 2030 ابل تطمح الى ان تكون متعادلة في انبعاثات الكربون، وتقلل من انبعاثات الكربون، وايضا تكون امنة للبيئة بشكل اكبر من ذي قبل، بل يمكن تكون الشركة الوحيدة في العالم اللي حتوصل لهذا المستوى. ليش ابل قاعدة تخطط على هذا الامر؟ لانه عندهم احد اهدافهم الاساسية الحفاظ على هذا الكوكب، وكونهم شركة خضراء مناسبة للمستثمرين، تنعكس ايجابيا هذه الامور على سعر السهم والارباح، وايضا على سمعتهم وتبنيهم من قبل الاشخاص بالذات اللي يهتمون في البيئة. فبعام 2030 المفروض ان تكون ابل كاربون نيوترال باذن واحد احد، مما يعني المواد اللي عاد تصنيعها والمصانع والانبعاثات اللي من المصانع حقتهم كلها تكون شبه انعدمت، بس في شوي لسه الربع يبقى. في امر غير متوقع، الاندرويد 11 بيتطلب حصول الجهاز اللي ينوضع عليه 2 جيجا بايت من الذاكرة بحد ادنى، فالمفروض يكون اكثر من 2 جيجا بايت عشان يشتغل اموره صحيحة. والاندرويد 11 والنسخة القادمة مع تطورات جدا كثيرة وامكانيات متطورة. الاندرويد 11 جو النسخة المخففة من هذا النظام بتطرح للاجهزة اللي ما دون هذه الذاكرة والخصائص، بل انه الحد الادنى للاندرويد 11 جو حيكون حوالي 512 ميجا بايت من الذاكرة. في العادة اندرويد وجوجل الام او اندرويد تشكل الاجهزة القادمة في السوق بالستاندرد والاولويات اللي يحطوها لاي واحد يبغى نظامهم ينحط على جواله. فتيجي شركة تقول ابى احط على هالجوال الرخيص اللي انا بصنعه بسعر مرة زهيد، احط على الاندرويد 11، تشوف المواصفات اللي مطلوبة من جوجل، وبالتالي يقدروا يبنوا جوالهم. إذا لقوا انه بيحطوا ذاكرة اقل من 2 جيجا بايت، يعرفوا انهم ما عندهم خيار الا اندرويد 11 جو اللي هو يعتبر نسخة مخففة. ليش الامر هذا سوته جوجل وليش انه غير متوقع؟ في العادة امور جوجل مرة ميسرة من ناحية الذاكرة والمتطلبات في الاجهزة للمصنعين. الحين يمكن يبوا يرفعوا معيار الجودة شوي على النظام والاجهزة المتوفرة بانظمتهم. هذا الامر كمان يمكن يعني انه يحتاج دفعة السوق، سوق المصنعين، لتضبيط منظومة الأجهزة الحد الأدنى اللي يعمل على أندرويد. فأسباب كثيرة للأمر، ولكن هذه أبسط الأسباب. أندرويد تبي توجه السوق لشوية من الإصلاحات والتحسينات. أعلن عن الون بلس نورد الجهاز الجديد اللي إلى الحين ما تم تأكيد وصوله للمنطقة، رغم أني استفسرت منهم قالوا ما في أي تأكيد على وصول النورد أو على وصول الون بلس 8 برو بشكل رسمي للمنطقة العربية. خلونا نتكلم على النورد وبعض الخصائص اللي تخليه جهاز جدا مميز. أول شيء السعر 400 يورو، هذا السعر حيكون مغري. شاشة 6.44 إنش، 90 هرتز كديسبلاي، كوالكوم سناب دراجون 765، وأيضا وجود كاميرا 48 ميجا بكسل مع منظومة الكاميرات المتعددة. نعرف أيضا أن الوارب تشارج 30 تي والتقنية حقته حتكون مدعومة في هذا الجهاز. إمكانية ال 5G من أكثر الأشياء المبهرة اللي موجودة في نفس النورد. وأكيد نتكلم على بطارية 4115 ملي أمبير وما في منفذ سماعة. معروفة شركة ون بلس أنها دائما تستحدث أجهزة بشكل مرة ممتاز تنافس فيه الفئة العليا. اللي صار مع نورد هذه المرة رجعوا لفئة $400، رجعوا لمنافسة أشوفها مرة صحية. أقل من 2000 ريال تجيب لكم جوال بهذه المواصفات، شيء جدا حسن. بس تخيلوا لو المعالج أقوى من كذا شوي. يظل
نورد حيكون شيء جدا كويس. انت وفر رسميا في المنطقة العربية، جيبته من برا والضرائب والجمارك يمكن تخليه يخسر زهو هذا الرخص مع هذه المواصفات. برضو لازم أأكد انه شركة ون بلس قاعدة تسعى للتواجد الرسمي في المنطقة العربية. السوق العربي يختلف ديناميكيته عن أسواق العالم الأخرى، الاعتماد على الشحن ونقدر نقول الطلبات أونلاين محدود إلى بعض الدول، فسوق الطلبات على الإنترنت للأجهزة الذكية يحتاج لوجستية محددة وبنية تحتية محددة متواجدة في قلة من الدول العربية، مما يعني أنه تواجدهم حيحصر في الوكلاء وبالتالي يرفع السعر. هنا أقدر أقول لكم في فيديو مرة رهيب سواه أحمد بوعريكي تكلم عن ليش الأسعار تفرق لما أنتم تجيبوا الجوالات الغالية أو ليه بعض الوكلاء يجيبوا الجوالات بالسعر أغلى. أحط لكم رابط هذا الفيديو في وصف الحلقة. وش سالفة السوار اللي أنا لابسه اللي صار فيه ساعتين؟ بصراحة طفشت من مسألة إني لابس في كل يد ساعة ذكية وسوار ذكي. هذا الأمر صار معي لو لاحظتوا لما سويت الاختبار ما بين الفيتبت تشارج 4 وبين ساعة أبل الجيل الخامس. لقيت كل الاثنين رايقين. ساعة أبل الجيل الخامس هي طريقة دفع جدا كويسة موجودة عندنا هنا في المملكة العربية السعودية، لأنه لسه ما جاء بشكل رسمي الدفع عن طريق الساعات الأخرى. هي الوحيدة اللي فيها دفع، فما أضطر أطلع لا محفظة ولا حاجة ولا شيء، مع وجود التنبيهات اللي تجيني عليها وتعتبر شيء جدا رايق. أكيد في خصائص مرة قوية، ولكن هل ذول الاثنين الأساسيات. لأنه في الصحة اعتمدت على الفيتبت تشارج 4 بشكل جدا كبير. منظومة التطبيق والاعتماد عليها بالذات على نقطة البطارية كان أمر جدا مغري بالنسبة لي، وسويت مقارنة ونزلت فيديو عن هذه المقارنة يشرح تفاصيل جدا كثيرة. فجاب بالي أنا ليش لابس اثنين إلى الحين، ليه ما أختصر علي الأمر؟ وعلى سناب شات أكيد بعضكم شاف أنه قعدت بنفسي أتخذ القرار وسويت بنفسي السوار الجديد اللي يشمل عندي الفيتبت ويشمل ايضا ساعة ابل، وقاعد اجربها. نبضات القلب شغالة طبيعي والامور شغالة بشكل رايق. واذا ودكم انزل فيديو عن هذا الامر ابد قولوا لي، اعطونا لايك، وفي التعليقات قولوا لي هذا انكم تبغوا الفيديو، ومن عيوني باذن واحد احد يصير انزل لكم اياه. فالحين احس نفسي احصل على افضل ما بي عالمين من التقنية، ويبغى لي شوية ترهيم، لانه اتوقع يبغى لي انشئ سوار ثاني وثالث ورابع يتناغم مع هذا الأمر بدون بان. في أفكار كثيرة ببالي، شاركوني أفكاركم. مسبار الأمل يقطع حوالي 1,000,000 كيلومتر ويجيب لنا أول صورة لنفس المريخ. الحين في كثير كلام صار في الحلقة الماضية، وتلاحظوا في بعض التعليقات كانت عن الأرض مسطحة. شوفوا المحتوى الفلاني اللي يتكلم عن الأرض مسطحة، شوف ليش إنه الأرض مسطحة، رب العالمين قال كذا وانتهى الأمر. أوكي، رب العالمين ما وضح لنا كيف نترجم الشيء اللي مذكور في القرآن، لأنه أتوقع سبحان رب العالمين عنده كامل العلم. وأيضا القرآن فيه علوم كثيرة للحين إحنا البشر ما إحنا قادرين نفك تشفيرها أو نفهمها، يمكن لزمان ما هو بصحيح لسه ما وصلنا له، أو للتقنية لسه ما وصلنا لها. الأمر الثالث، أستغرب من بعض الناس إنه يقولوا هذا هو الكوكب وإحنا عرفنا كل تفاصيله. رب العالمين سبحانه وتعالى خلق الكون هذا كله، تحسبوا انه احنا البشر حنقدر نوصل لاطرافه؟ عادي يطلع صاروخ واثنين وثلاثة ويحاولوا يوصلوا ما حيقدروا يوصلوا، لابداع رب العالمين سبحانه وتعالى في هذا الكوكب. اما تجوا تقتصروا الارض على كونها مسطحة ويترجم القرآن حسب ما البعض يبغى يكون الترجمة، رب العالمين هو الوحيد اللي يعرف العلم يا جماعة، واحنا علينا كبشر نبحث. وهذا الامر من بداية كوكب الارض الى نهاية كوكب الارض والبشرية، وما اوتيتم الى العلم الا قليلا، كل هالفترة. فإيش بالكم الشيء اللي حنعرفه خلال الاكتشاف؟ فخلوا الاكتشاف يستمر. ونشوفكم بكل خير، وأبد بشوف التعليقات كلها بإذن واحد أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبإذن واحد أحد في الحلقة القادمة نشوفكم، ولا يفوتكم إنكم تشوفوا المحتوى الموجود عندنا في القناة وتفعلوا التنبيهات، لأنه هذا النقاش واضح أنه بيستمر بشكل جدا كبير.